عزوا الفلون على كويزين كابيل ان شاء الله بخير راكم تسيدين صحه رمضان نون اسكي بوغاو ندير لا غوسيت لا بيتزا هي تشرد الخضره وين كنيوني هو تستخدم كنيوني هو تستقرني ادنوليت لا غوسيت لاباط بون كني نخدم لاباط كي لا بيتزا نحوج الفارينه وزمر هذا ونديني شحال خاطر على حسب انا تستخدم وكذا تملالين وكذا الزيت يمكن نستخدم خصنا تغنجاوين دا نفس اللحظة تغنجاو دا نفس السكر بيان سور دا تغنجاوين الماكلة سنة ملالين استخدم هذا ني سنة تغنجاوين الماكلة لا ليفور بولونجير غير ستمثوت اذر نوع تغنجاو تمشطح لا ليفور شيميك يخصنا الكاطو اذر نوع تغنجاو تمشطح الملح وكل زيت وزمور الكاس اللي مشطوحنا لاتاي ناس خدمت الكاس نفس الكاس بومان يتساوي 200 مليلتر يعني 100 مليلتر من الزيت هذه حويجه غادي تزوال الكاس بومان مزغنن السمير غير داخل وقدو حاجه ديال وغلا بيتزا ياكي السنوغ السكر سنوغ تغنجاو 2 سكر السنوغ سنهني تغنجاوين تيم قرانين الماكله لا لوفور بولونجير السنوغ تغنجاوتني تمشطوح لا ليفور شيميك و تغنجاوت الملح السنوغ لحظاني غتسنى تغنجاوين ذا النفس لحظة اثنروي كلي سينا سنوغ في ملالين سنة ملالين سنوغ نفسني الكاس الزيت ناغ الكاس مشطوحنا لاتين الزيت environ 100 مليلتر هذا الوغا كلي غيسوف راكي سيني كاين هذا سرنوغ الكاس الفارينه ناغ الكاس د النفس دي تزواره درنوغ الفارينه جوست باش كنا تخدمها لوفا وكني دينقل شويه ومانيس دنقل شويه مانيس يخصني شغل ما كنا تربي ما كنت تربيني غس هذا الواغ كلي بيا يسوف راكي اما تكشموك الفارينه ني ديك سوفرني كوري غير مزوراني سيني كينا دغما غا الميلونجاكي ماشي كينا داو ندني غتربي غا ما كنت تربيني غس فوالا فهمتي كي تجي 10 دقائق تسوالي ميوليد شويه سورة دا سنوغ الفارينه لما يغلظ لاباط سي بورسي وندنيا دي تزواره وزبين غير دا ونديني شحال الفارينه كلا تستخدم سا ديبون الفارينه تستخدم ما تتسن و تسارة يمكن كي تزرى نستخدمها كان الكاس بوامان ثورة ما تخص مان سرنوغ عاونا غيماني وسوامان تو سرنوغ الفارينه لما ثوغا لي لاباط الا قلاباط الا قاتيلي تلقق الا قالتيلي ثقور الا قاتيلي تملسق شويه يمكن ثورة بريباري لاصوص ني سواس لاصوص نير غير لا بيتزا ياكي ايوا كنا تبريباري لاصوص ياكي حويجه 3 حبات تيشيرت راه بيغثت 3 غنجاوين زيت وزمور او كذا نفس تفصل طرابيغ تسمكي تواليم راه ثمرميت انا في الكاز هذه حويجه 4 حبات طوماطش ثيلماسين راه بيغثت هذه حويجه ثانجاو طمقرات طوماطش تبوات هذه حويجه عيون الكوب المرقه هذه حويجه العقاقه كاين داوني هوان كاين غير فلفل فريان الكمون او كذا قرني خلطن راس الحانوت ام كتواليم نكيني قليغ تيشيرتني كنت وصلتني دي زيتني تمورث الا قد قلون بيان اذا مي كاسنوغ طوماطيشني تزمر مو ترى مالا طوماطيش تاع قيث تزمر ما ترى طوماطيش تبوات وحدس راه داخله كي تثقلهم وكذا الفصلاكي واسترنو مامان مي ما استرم طوماطيش تاع قيث سي ميو يتصفغ الزيت مليح ام كتوالي ملي كاين غاس طوماطيشني تاع قيث وطوماطيشني تبوات الكبني المرقه وكل عقاقر تيدرويغا كل بيان ميتو يزايس حكمه ماضي كاز وتجي غتبصل الرئيس تبون فيغون 10 مينوت نا 15 مينوت
زمر مستنو ما فريون الرند يوقع يحملن الرند. نكيني هكاعد شويه لي ليغوم دو كوتي هكاعدني ديك زماغتن ام كتسواليم سير شويه لا فيوند هاشي ثقيميد ديال دولما ثقيميد وكذ البولي سبايس لاصوص دولما يقيميد دونك نستخدم هذه لا بيتزا هيك كون وزمر متستخدم اي مراكسو ماكا طون مسلطون نكيني خدم هكا كيك سبراي وكنا نتسنى بلي لا بيتزا هيك تزمر ما تسكرني بكني داوني هوا زعما ما تسكرني مس البولي سكسو مس لو طون تزمر مدا تستخدم كان الخضره وكذ الفرomاج كدي تزواره ما كتسوالي ما طفاش طحني لا فيوند هاشي قليغت دي زيتني ديك قليغ لا فيوند هاشي ني زعما لي شامبينيون ني مشطح راني غاستي الشرت اسنو شطح الملح شطح فلفله فركانه تقلو بيان لي شامبينيون ياكي مي قليغ لي شامبينيون ني موغالت داك تيزكاغين اذا نوغي فلفله كي طارشي زعما دي مزوار كسغس الزرياني سرداغ كلي زعما لي رونديل ام كتسوالي مي بوي فلفل نطرشي اثكسا ودر سباطان لا كورجيت كيا كتسوالي مكزما ستي مدورت لا بيتزا كزما مستر من الخضره داوني هوان تزما مستر نوم باذنجان تزما مستر من الفصل اكني داوني هوا امشي تحملم كل يوم امشي كحمل امشي تسوالي ملي كاين قليغه كل يوم يسوفرني دهكا الخضره راني دهكا قليغه كسو مني غا زيدا كي ديجا يباني غاون سبايس لاصوص ندولما جات دو كوتي ام كتسوالي مهكارد ايا زيد اكسو ميزدان شطوح كان بوكسو ميزدان وكذ لو طون جوست باش نتسناثا امشي زعما ما تكرني من لا بيتزا وكذ يسوفرني الخضره هكاعد لي شامبينيون يفلفل طرشي وكذ تخسايثني هكاعد الفرomاج بيتزا فرomاج غابي الفرomاج بلون كيمني هوا تنسناثا نديك سبراي باش تولي شو زعما ما تخدم ديال لا بيتزا كي زعما ما تخدم الفرomاج بورسيون نا الفرomاج ني تنوزون ذا مقرانه كيني الفرomاج بلون فرomاج طارتيني ام كتولي ملي كيني دماد لا باتنينو سكي تبوظ جات تبوظ 45 مينوت ريحت شويه في الطاوله عاونا غير ملي يوصل الفرينه سيني كاين جي فاسوني دي بول ام كتولي ملي كاينين لي بيتزا تخدم تمقرانين باسكو سنيواتين تمقرانين كون ويد زعما ما تخدم تمشطح كاين داوني هو زعما ما تخدم سي دي ميني بيتزا تمشطح ماضي ثورة تعاودها تجغى ضوضت الا قد طغما تعاودها تجغى تستعفوت ان بون مومون environ 20 minutes سيني كاين ادوغ على باتينو وتخدمها غتيطالي في الطاوله ام كتسواليم دي تزواره غتيطالي كان سوف توسيو الا جو في اسيي ندخل على لا فورم تي مدورت ملي كنت تخدم مال لا فورم تي مدورت 100% باغ لا سويت تتقادم دي السنيوه وندملا غامش غتيطالي مترقق انفيرون 1 سنتيمتر لا باتينوس لها مليح تعاون تصاطاس انا لا باتيكي تفقد تلقق ثم لا بيتزا ني تغمدي فرا ام كتولي ملي كاينه ترغا داخل نسني ولا بيتزا اي كيزاز ناكله تيجي داخل في توسيو ام كتولي سلا عقل كان سي دوزا نون تيجي دما كور داخل وتستقم نكيني توسي تاع سي دوزاني ومشي كتولي مديت الماس تيوكنو تنقل ريمانيس ديال الفور يوكنو تشوف كان شي طوحه مشي كان يتفغير سيني كينا كوماسيغ اتكارنيغ استخدم على لاصوص ني لا بيتزا دي تزواره انفيرون سناثر 3 طرنجاوين كني تبغى نكون وين نستخدم كاس طرنجاوين وصوصال تاع لاصوص الرياف مليح باسكو اتلحو شويه ديال الفور باغ لا سويت ما تايزك
سيني كاين هذا السنوغ الفرomاج بلون ديك الزماغ مشطوح. كون الزمر ما تبريباري لاصوص فرomاج تزول اكد لاصوص هكي تزول لاصوص نيا فرomاج سيني استنو لاصوص هكي روش ومن بعد استنو ما ينيوني هوان. زمرا ما تخدم كانت الخضره نمشيو ندنيغ تفقد شكيت تفقد فنينس وقاد نحمل على كسوم. هذا السنوع لي شامبينيون. هذا السنوع فلفل مكي تواليم. تزمر ما درنو من البصل لي غونديل استرنو من البصل. اسرنو لا كورجيت. نمشيو ندنيغ تزمر ما تخدم بيتزا فيجيتاريان سترات على كسوم مرتس كان يفلفل البصل لا كورجيت انو تثبت نجان ما تسعة من الخضره ذون يهوان انو فرماج تفغاشكيت. اسرنو كيني لا فيونداشي نمشيو ندنيغ عمدا استخدم البولي لا فيونداشي كل طون كنا وندملا غنمشي زعما ما تقالم لا بيتزا ثقي استخدم كان لا فيونداشي وستخدم غير الحاجه النظام يوث تخدم البولي يوث الطون يوث لا فيونداشي. اسرنو لو فرomاج لو غرويار. Le meilleur fromage glacé sur le marché algérien c'est Frico. مالوغوزمون كي مشيت فريكو خدمه ام كتولي ثقي خدمتي البولي اتسرغاتب يلق الفور ديالي يحمم مليح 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 مليح. لا بيتزا تحمل الفور يحمان مي تبا لا بيتزا سنوغ شويه الفرomاج غابي سوفلا. نمشيو ندير غادي تزواره. لو ميور فرomاج سي فريكو. ماشي لا بوبليسيتي خدمه مي جارفغا كل لي فرomاج كتنوزون لو ميور سي فريكو. مالوغوزمون غلي شويه استولي ملي كاينين ديجا ماشي فريكو تخدم الفرomاج لوكال مي فغيد بيان كونوا مازال ما تخدم فريكو ثاني غاونت سي لو ميور. هذيك زعما شي تهزاتونه تسوالي ما مكيدفا وفغي غادا عطلع في اللون وكنا متسنات على بيتزا اللي تخدمها. سينون لا فيديو تيمغور مليح هو تملم سنات غاوند كان ثقي كون ويد زعما ما تكريم اكنيوني هو لا بيتزا نون ليسونسيال في كراوند لا بازاميك ام كتوالي متفقد تلقاق ويانا تيلمت داخل داي كان يقلا ندير لا غوسيت بس كيما تعجبكم لايكيت لا فيديو وثابوني ما رابوني طلاشيني نو جا هنا التلويث ارتيكلت نظن.